كيف؟ ان شاء الله تكونوا بخير على خير، ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال. جيتكم فيديو جديد، فيديو بغيت نشارك معكم فيه المشتريات ديالي اللي شريت هاد الايامات. مبروك عواشركم مسبقا، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله باش ما تمنيتوا ان شاء الله. الله يرزق كل واحد داكشي اللي كيتمناه يا ربي. وغادي نبداو باش ما نطولش عليكم الفيديو. اسمحوا لي على الصداع حيت كاينين الاشغال حدايا حدا الدار، وصراحة ديما الصداع، ولكن كنقول امتى غادي نصور. غادي نبدا معكم. كاين هاد الصنيدلات ديال بنتي اللي شريتهم ليها. هادو الصنيدلات هادو باش عجبوني، خفاف بزاف. هادو الثمن ديالهم 50 درهم. هادو الثمن ديالهم 50 درهم. هما كي دايرين زوينين صراحة. هادو كاينين، هادو اللي شريت انا. غتقولوا ديال الرجال، ولكن راه ديال العيالات، ولكن انا شريتهم حيت بغيت شي حاجة اللي مريحه. هادو مريحين البنات، والله العظيم مريحين بزاف بزاف بزاف. ها هما كيجيو هكا simple. عندي هادوك اللي السميله ديالهم عالية، ولكن صراحة كيكرفسوا في المشية، وشريت هادو خفاف خفاف بزاف. ها هما بهذا اللون، كيعجبني هذا اللون باش ندير matchy matchy مع راجلي حيت هو عنده بحال هادو كنلبسوهم ليه. هادو الثمن ديالهم 50 درهم، 50 درهم شريتهم هادو غير البارح. هادو simple. والحاجة اخرى هي شريت هاد القندوره، هاد القندوره اللي ديال بنتي، ها هي عجباتني صراحة. هاد اللون حمقني. هادي راكم عارفين هادو كيكونوا زوينين في الصيف، والعيد الكبير معروف بهاد القنيديرات. خديتها الثمن ديالها ب 20 درهم، هادي ب 20 درهم باش خديتها. ها هي البنات l'ensemble، هذا هو l'ensemble اللي خديت. كاينه هاد القميجه ديالو ها كتجي واسعة. كاينه البنات هاد السروال، ها السروال ديالها كما كيجي. هادي راه لبستها في هاد ال week-end غير باش تاخذوا افكار، بغيت نوريها لكم صراحة. دابا حيت انا دابا علاش بغيت نشارك معكم هذا الفيديو، حيت مقارنة مع الثمن يعني عجبتني ال qualité ديالهم، ومقارنة مع الثمن راه رخاص. هذه 80 درهم باش شريتها حتى هي. قلت لكم هذاك السيد كاين في ديك السويقه ديال بني مكاله، كيجيب كلشي بهكا ب les ensembles ب 80 درهم. عجباتني وكاين جميع الالوان. هذا وها السروال ديالها. وغادي نوريكم البنات واحد التواب اللي واحد منهم ديالي والاخرين ماشي ديالي، ولكن بغيت باش تاخذوا افكار. وغادي نقول لكم الثمن، غادي تصدموا بزاف صراحة من الثمن. هاد التواب ها هما، ما عرفتش كيبانوا في الكاميرا مزيان ولا لا، راه جوهره. هما البنات، هذا البنات ال marron صراحة واحد اللون كيحمق كيحمق زوين بزاف. هذا اللون عجبني. هذه البنات راه تفصيله اللي فيها 2 متر ونص. هذه تخيلوا البنات الثمن ديال التفصيله ب 50 درهم. والله الا زينا منه بزاف ديال التواب. هذا تفصيله وحده ب 50 درهم. راه حتى هذا كاين حتى هو في سوق بني مكاده. البنات اللي كاين في طنجه باش غادي يعرفوا صراحة هذا، حيت معروف، مول المحل معروف، عنده محل في كازابراطا، وعنده محل في بني مكاده. هذا توب زوين، لون يسك في لون صراحة. شوفوا حتى هذا الموف، شوفوا حتى هذا الموف البنات كيحمق، شوفوا زوين. وحتى التوب ديالو يعني توب واعر واعر، ماشي غادي نقول لكم 50 درهم يعني شي حاجة ناقصه. دابا هذاك الشيء علاش بغيت نشارك معكم هذا الفيديو، يعني اثمنه واعرين ولكن حتى qualité كاينه. شوفوا البنات هذا، شوفوا الموف كيحمق زوين صراحة. هذا الموف ها هو حتى هو زوين. هاد السيد اللي كيبيع التواب عنده جميع الانواع ديال التواب، عنده الكمخه بكاع الالوان، عنده هادو اللي بحال هكا جوهره بهاد الشكل واشكال اخرين جميع الالوان. وكاين حتى الكريب، كاين التواب ديال الكساوي بحال هكا، يعني جميع التواب فهمتوا. يعني كاين هاد التوب، هاد اللون حتى هو راه دابا كلهم تفصيله تفصيله. وكاينين شي وحدين اللي قال لك زعما وافيين شوية، حتى هو الموف و ال crêpe روزا ها هو حتى هذا البنات 50 درهم. ها هو هذا قلت لكم البنات، حتى هذا الكريب. هاد اللون الصفر ها هو هذا، شوفوا على لون هذاك اللون البناني الصفر مفتوح بزاف كما كتشوفوا البنات. الثوب راه كريب ها هو هذا. دابا هادو راه شريتهم déjà، فهمتي، شريت شي تواب وعجبونا صراحه. داكشي علاش قلت هذا الفيديو غادي ندير زعما نشارك معكم باش نوريكم التواب، حيت اصلا déjà شارك زعما حنا جربناهم، زوينين زوينين بزاف. ها هو داك كيجي البنات زوين. بغيت نشارك معكم البنات هذا المخور ديالي اللي صراحة ما غاديش نحلو، غادي نوريكم هكا غير كي داير من برا، حتى ان شاء الله نخلي لكم مفاجاة ان شاء الله حتى ال vlog ديال العيد، حيت هذا اللي غنخيط مع الشال ديالو، الشال صفر او شال كحل عفوا تلفت. ها هو هذا، وشوفوا البنات ما عرفت كي غيجيني. المهم قولوا لي نتوما في التعليق، انا ما عرفت كي غيجيني صراحه. المهم ها هو هذا توب خلاص، توب خلاص حرير واعر كيحمق التوب. وكاين ها البنات هاد الحويجات ديال SHEIN اللي وصلوني هاد الايامات. شريت هاد البيجامه اللي صراحة زوينة باللون ديال rose bébé، غير في الكاميرا ما كتبانش مزيان. ها هي كيما كتشوفوا la taille XL، هادي الثمن ديالها كدير 83 درهم باش خديتها. صراحة واعرة واعره، عرفتي التوب ديالها داك التوب زوين ماشي bâche، التوب زوين بزاف صراحة واعره. جاتني هي هذيك la taille واعرة هي هذيك، غير خذوا la taille ديالكم. كما كتشوفوا زوينة بزاف بزاف. هذه الثمن ديالها البنات 83 درهم. غادي نخلي لكم دابا screen ديال التصويره ديال البيجامه هكا في الموقع ديال SHEIN. ها كما كتشوفوا البنات الثوب ديالها زوين، ها هو دا السريويل ديالها. هادو هما البنات الصنيديله اللي وريتكم دابا. شوفوا ال design ديالها، شوفوا واعرة واعرة زوينة بزاف. ها هي هادي الثمن ديالها 81 درهم. شوفوا ال design ديالها البنات واعر واعر ما شاء الله، كتجي حتى في الرجل واعرة زوينة. ها هي صراحة الثمن ديالهم زعما واعر مقارنة مع ال qualité زوينين. ها الساعة اللي خديت نحلها معكم. كيصيفطوها في واحد l'emballage زوين كما كتشوفوا. المهم ها هي سويعه زوينة. ها هي البنات شوفوا على الساعة. انا كيعجبوني صراحة هاد السوايع اللي صغار، كيعجبوني cute البنات، كيجيو مع القمايج مع البيسات. الثمن ديالها 21 درهم، 21 درهم هادي. وهذه البنات اخر بياسه ديال بنتي، كسيوه ديال بنتي، راه فيها التحتاني ديالها كما كتشوفوا. ها التحت كسوه كسوه ديالك، ها هي كسوه. وهذه الفوقانيه ديالها جوج جوج. لا هاد المرة شرينا غير وحده. ها هي كما كتشوفوا زوينة. شوفوا ال design ديالها البنات، شوفوا داسير ديال اسيل، ديال اسيل بنتي. ها هي. وفي التحت كتكون هكا على شكل la robe. ها هي غنوريها لكم، تسناو نحيد كاع هادي نوريكم وحده زعما كل وحده بوحده. هكا هادي كتجي هكا، هادي البنات كتجي هكا كما كتشوفوا. هادي la taille ديال 5 سنين البنات، حيت بنتي تبارك الله طويلة شوية كتهز الحوايج. هادي ديال العمر 5 سنين، la robe تكون كبيرة شوية. ها هي كتكون فيها البابيون. هذا شوفوا كي دايرة زوينة. حتى دابا هادي تقدر زعما تلبسها بوحدها، فهمتوا؟ زوينة هاد الفوقانيه حتى هي عجبتني. هذه البنات الثمن ديالها 76 درهم. هاد الكسيوه بهاد التحتانيه ديالها وهاد الفوقانيه ديالها، هادي ب 76 درهم. المهم البنات هادو هما الحويجات اللي شريت وشاركتهم معكم، كنتمنى ان شاء الله يعجبوكم. خليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساونيش بشي تعاليق ديالكم اللي زوينة، كتزيدوا تشجعوني باش نحط لي فيديوهات اكثر. وما تنساونيش بواحد j'aime اللي كيزيد حتى هو يحفزني. شكرا لكم بزاف، بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. bye bye.